الحمد لله. دازت سلامات سلامات سلامات. ما كاين لا ضو ولا حتى شي حاجه. اختي صباح الخير، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ توحشتيني ولا ما توحشتينيش؟ انا بعدا راني توحشت نصور اكثر من سيمانه ما صورتش. ايوا صافي، قلت صافي خصني نوض نرجع نصور لانني راني تعطلت بزاف. ندير شي اصلاحات شي حاجه في الدار، داكشي هما اللي يغبروني. ان شاء الله غنوريكم كاع الجديد اللي غادي ندير ونشارك معكم داكشي بالديتاي والتفاصيل. اللي بغى يدير حتى هو شي حاجه واللي بغى ياخذ فكره من عندي داكشي اللي درت، بغيت نحط لكم حتى النماري ديال الناس اللي خدمت معاهم قولوها ليا. وانا دابا باقي ما كملتش، غنكمل 100% غادي نوريكم كلشي. ايوا الا بغيتو نوريكم بحاجه قولوها لي، بغيتو حتى نسالي كلشي دقه واحده ونوريكم قولوها لي، نصور لكم فيديو كل مره فين وصلت، كل مره فين وصلت، اولا حتى نسالي ونصور لكم. المهم دابا غادي ندوز معكم النهار ديالي، غادي نشوف غير شنو غندير، الروتين ديالي اللي غندير. نجمع غير شويه واخا مابقى عندي ما يتجمع. وليت جالسه على الباص، هادشي اللي كاين. ايوا شوفوا شنو غنديرو، غادي نوريكم حتى الكوزينه راني كنت مشارجياها خويتها ما بقى فيها حتى شي حاجه، وليت دايره غير شي ما قلوات حيدوا بعدا هاد الظرف يعني. الراحه والله حتى الراحه كنت معلقه ملصقه ومهبشه. ايوا صافي دابا غادي ندور لكم تشوفوا. شفتوا هاد البلاصه هنا راه كانت عندي الشبكه ديال الماء حيدتها. هنا كنت معلقه الكاسرونات حيدتهم. الكوزينه كبرات صافي. الماعن هادوك اللي محطوطين تما راه كل حاجه عندها بلاصه، كل حاجه درت لها بلاصه. غير دابا مني كنخوي لافيسيل كنرجعهم تما، ماشي كيتسقطروا هادو حيت باقي ما رديتهمش لبلايصهم صافي كنديرهم تمايا بما تغسلوا الاخرين. كل حاجه درت لها بلاصتو وخويت الكوزينه. كان هنا التعلاق هنا التعلاق هنا التعلاق. اوف كنت كنمرض. دابا الحمد لله نحيدو هاد الشيء دابا. ايوا صافي وغادي ندوز نخوي هاد لافيسيل هادي. غنخويها. كنت دايره كوان كافي في الجهه الاخرى، حيدت وخليت هذاك البلاكار دابا نوريه لكم. خليته خاوي ندير فيه غير شي ديكوراسيون ولا شي حاجه. وكوان كافي جبتو لهاد البلاصه درتو فوق لافيسيل، درت ليه الطاجيره ودرت له فوق لافيسيل هنايا. ايوا لافيسيل راها عامره. درت واحد الضو هنايا في الليل كيبان زوين. دابا نشعلو ليكم في الليل كيبان زوين. وحده راهي كتبان لي طاحت تمايا. ايوا هادشي اللي كاين. دابا غادي نرد الميانات، نرد كل حاجه بلاصتها. تحدثت معاكم. رد الميانات، رد كل حاجه بلاصتها. ايوا نشوفوا شنو غادي نديرو. عندي شي دجاج خصني نغسلو، وبغيت نصايب واحد المرايه. غادي نمشي ان شاء الله. واش اليوم يكفاني الوقت ولا ما يكفانيش، واش غدا واش. المهم بغيت نصايبها الا كفاني الوقت نخرج اليوم نجيب داكشي اللي خاصني ونصايبها لراسي. ديجا عندي واحد المرايه بغيت ندير فيها الليد. غادي نخرج نشوف، طاحت عليا واحد الفكره وغادي نمشي نجربها ونشوف واش غتصدق ولا ما غتصدقش. ايوا صافي كملوا معايا تتم الفيديو ونشوفوا هذا النهار فاش غيخرج. عرفتوا شحال ديال التساؤلات على لافيس، شحال ديال التساؤلات، شحال ديال ما يمكنش، رغم انني درت عليها الفيديو الاول ودرت عليها الفيديو الثاني وباقي كيجيوني التساؤلات. لافيسيل الله يرحم ليها الوالدين. ما يمكنش شحال كتهني والله. البارح كانت عندي الروينه بزاف، شديت الماعن خشيتهم فيها تحت لابابو بحال الكوزينه ما كانتش مرونه تنقات. وهذا مغسولي البارح هذه المايونيز وخليتها حليتها. كان هذه ديالتي راه ما تتحكش اوتوماتيك، حليتها وخليتها حتى زعما حتى تسقطر على خاطرهم. شوفوا هاد الكيسان راه ما تقشروا ما حتى شي حاجه. شحال مره كنديرهم فيها ما تقشروا ما والو. ما عرفتش كيقول لك ما ديروش فيها. وكنت هاد الكيسان شحال ضربوا عندي، راه ضربوا عندي شي 4 سنين ولا 5 سنين ولا اكثر. شي 5 سنين باش ضربوا عندي والله. الا كنديروا فيها والله ما تقشروا. ما عرفتش واش الكاليتي هما ديالتهم ولا ما فهمتش انا. ممكن يقول ما ديروش فيها داكشي الصفر. انا درتهم فيها. ها ديجا هادشي راه فيهم مع دوك قدامو راه فيهم، ماشي هي ما نظلمهاش. ها انتم والله الا باقي. صافي غادي نخوي هاد لافيسيل ونرجع معكم. هانتي اختي الطنيجره راه كانت في لافيسيل. ها واخا هي راه كتزرك ولكن راه كتغسل. بغيتيهم يبقاو يشقشقوا ديري لهم الجاكس، بغيتي تغسليهم ديريهم في لافيسيل. كتزرق. انا عندي الكوكوت يلاه حكيتها وراه زراقت عاوتاني. شتو زراقت عاوتاني يلاه حكيتها. ولكن اختي كتغسل لك التعيانه وما فك ما كتسوقيش اللمعان. اختيهم في لافيسيل. انا اختي ما تسوقش اللمعان باش نقول لك. كوكوت من كيجيو عند الناس راه كاينه كوكوت ديال الناس. هذه كوكوت ديالي ديال الدار اللي كنطيب فيها خليها تزرق تكحل تحمر تخضر
مشيت سوق انا. المهم هانتي شوفي، كنبقى نهضر عليها وكنخاف نقوس عليها. اختي رمضان جاي هاد، اختي بارك عليا سولتوني جاوبتكم، نقولوا تبارك الله ما شاء الله راه رمضان هذا وانا والله ما بقيتش نقدر نغسل الماعن بيديا باش نقول لكم. يلا تكملوا معايا الفيديو. دابا تعرفت شويه دوك المعانات اللي كانوا تما راه حيدتهم، هذوك غسلتهم دوزتهم بيدي خليتهم تما حتى يتسقطوا وردهم للبلايصه. ايوا صافي راه خويت الكوزينه كلها. هنا راه كانت عندي شبكه غندير فيها في الماء، ندير حتى حاجه ما كترجع لبلاصتها. هنا درت الكاسرونات حيدتهم. غادي ندير غير شي كويسات ديال القهوه ولا شي حاجه. الكوزينه كلها خويتها. هنا راه الفران كان عندي معلق وكان تحت منه العجانه والاير فراير والبريسه وداكشي متكوك، هبطته درت فوق منه الاير فراير والبريسه والعجانه درتها في البلاكار لتحت ملي بغيت نجبدها. حتى ديك الاير فراير كل لقيت فين نديرها كراني خشيت حتى هي، ولكن ما لقيت فين نديرها. خفت عليها تقاس ليا لاكرون ديالها ولا شي حاجه معيطه كثير ونولي نادمه. قلت لها ما خليها تمايا. الفران اصلا كنت معلقاه كانت كي ديما عوجه، دابا بعدا ولا مزيان كان بحال دير بحال هكا بحال مايل. ايوا صافي غسلت هذيك الزياته ديال الزيت وهاد اللعيبه ديالتها ديما تنغسلها. ما كنبغيش تبقى زيت على زيت على زيت غادي تولي كاع كتلصق ديما فما تخوات بغي نعمرها تنلصقها تنغسلها. وهاد اللعيبه حتى هي تنغسلها مع دايرين لها غير الكوله. شو كي ولات تحلات ندير لها واحد البينيز هنايا ولا ما عرفت شناهي. خصنا نلصقوها دابا نعاودو لها نلصقوها ما عرفت شنو. شوف باش نحيد هاد البينيز، ماشي بينيس هذاك اللي كان بينيس غرافوز هذا وقال غرافوز ولا معرفت شنو نتوما. غير سلك عليك وصافي تشري الحاجه تبان لك زوينه الصعيره سلك عليك. نشوف الا خرجتو لقيت داكشي اللي غادي يخصني باش نصايب المرايه ونقدر نصايبها معاكم. ناخذ لها الليد وناخذ لها داكشي اللي يخصني صافي نصايبها معاها. دابا هذه تفصلات ما ديش اللوحه. انا عندي الكوله ديال العود ومحطوطه حدايا غادي ندير لها بحال هكا. الكوله واقيلا كرميت غندير بحال هكا وغادي نلصقها. علاش غادي نخسرها؟ باقا مزيانه غير مع كنديرها في لافاسيل ولا لافاسيل تتغسل بالسخون كتشحل. غتقولوا لي علاش هذه ما تغسليهاش بيدك؟ غادي نقول لكم حيت لافاسيل خدامه وهي كيكون فيها الزيت والزيت كيحيدوها السخون صافي كنديرها في السخون. قلت الا رقيتها في السخون غادي تحلات بلا ما نرقدها في السخون صافي. طبعا ندير لها بحال هكا ندير لها بحال هكا. هي دابا كانت على بحال هاد اللوجه ياك، ولكن هذا الشيء مع الماء والبوطاج بدا كيبدا كنديرها بقى على هاد اللوجه باش هذا يطاكي شويه. نديرها على هاد اللوجه باش هذاك ما يبقاش يشرب الماء بزاف. ويلي صافي. دابا نحطها ونتقلها بشي حاجه ولا نخليها بحال هكا. خصني نتقلها الصراحه بشي حاجه ما عرفتش واش غادي نتقلها ولا نخليها غير بحال هكا. نخليها دابا بحال هكا. عنديش باش غادي نتقلها ما عرفتش شنو غادي ندير لها باش تتقل. خصني نحط عليها شي حاجه صافي نخليها بحال هكا. مره نجي نحط عليها شي حاجه ولا نشوف ندير لها بايدي بحال هكا باش تلصق. الصراحه خاصها تحط عليها شي حاجه حيت هنايا راه كتبان ليا بحال ما لاصقه ما والو بعيده على اختها بحال هكا كتهز. خاصها شي حاجه ثقيله. نشوف شنو. المهم ندير لها شي حاجه ونرجع معاكم. المهم حطيت على هاد القرعه ديال الحامض واخا خاصني نزيد شي حاجه اخرى. المهم حجه وزياره نوريكم الحامض اللي كنت صايبت. شوفوا كي داير. الا بغيتو نشاركو معاكم الا بغيتو نشارك معاكم هذا الحامض قولوها ليا في التعاليق. انا صدق ليا واعر رغم انني معمرني ما رقدتو. اول مره كانت غادي نرقد الحامض صدق ليا واعر. ولكن دابا هذا الحامض شحال عنده عام دابا. في رمضان اللي فات رقدتو خشيتو تحت البوطاجي وخليتو ونسيتو شي شهرين ولا ما عرفت شحال. ملي جيت نشوف جيت كنخمل تحت البوطاجي وانا نلقاه لقيتو تعسل ولا بحال هكا صدق زوين. ايوا صافي دابا قرب يتقاد ليا غير خصني نعاود حامض اخر وكنساه شي مرات كاع ما كنديروش في الطياب كنساه ديما كنساه. ايوا صافي باغا نتقل عاوتاني من الجهه لان ديك الجهه تقالت وهاد الجهه بقات تهز.
السيجور ديالي عقلت عليه كي كان. شوفوا دابا مسكين كي ولا صافي كلشي مشى، دوك الكنابي مشاو، ان شاء الله غيجي جديد وغادي يعجبكم. المهم راه كاينه واحد المفاجاه هنايا درت بابي باه، ما عرفتش واش غتبغيو تشوفوه دابا ولا حتى نوريكم كلشي دقه واحده. الا بغيتو تشوفوا كل حاجه بوحدها وراه درت حتى هنايا. الا بغيتو الصراحه جا زوين وجا واعر، انا عجبني. الا بغيتو تشوفوا كل حاجه بوحدها قولوها ليا. دابا باقي عندي الروينه، باقي عندي داكشي. بغيتو تشوفوني اي حاجه درت نصورها معاكم قولوها ليا. بغيتوني حتى نصايب كلشي ونوريه لكم قولوها ليا، ونحط لكم كاع النوامر ديال الناس اللي خدموا معايا. الا بغيتو تصايبوا شي حاجه ولا شي حاجه، المهم ها نتوما راه دابا عندي غير الطس، غير مديبانيا بان لكم واحد شويه ولكن ماشي مشكل. الا بغيتو تشوفوا داكشي كل مره ندير حاجه نوريكم، بغيتو نوريكم دقه واحده. غنوريكم المرايه اللي بغيت نصايب، هي هذه المرايه اللي بغيت نصايب. هي دابا هاد المرايه عندي لاصقه على الحيط. دابا انا بغيت ندير لها واحد العود من اللور باش تهز على الحيط، وبغيت نصايب ليها الليد. والليد يولي ضاوي، حيت انا ملي درت لها الليد ما هي لاصقه على الحيط ما عطا والو، ما عطاش حتى شي حاجه. دابا غادي نمشي نشوف ليها، ما عرفتش فين غادي نلقى لها هاد السنيته الصفراء اللي تدور من هنايا، وغادي نصايبها. غادي نحاول نصايبها لراسي، ما غنديها للمعلم، ما غاديش نشري واحده اخرى، ما غاديش نضيع فيها، نصايبها لراسي. ايوا غادي نشوف واش غادي يخرج لي البلان هو هذاك ولا غادي نخربق الروان وصافي. المهم غنمشي نشري داكشي كاع اللي غيخصني. هانتوما كما كتشوفوا راه حيدت المرايه ديجا، انا كان دايز عندي الضو هنايا. دابا الضو ما غاديش نعرف نصايبو، نخلي حتى شي حد يصايبو ليا، ولكن المرايه قررت انني نصايب. دابا هاد البلاصه كان فيها الضو، دابا حيدت لها وحده بحال هذه كانت لهيها ونحيد لها هادشي. دابا انا كنخطط لراسي، عاد غادي نمشي نتسخر وعاد غادي نصايبها. صدقات ليا هي هذيك، ما صدقاتش ليا ما لقيتش داكشي صافي ما غاديش نكمل، ما نكملش الفيديو، غنكمل شي حاجه اخرى في الدار صافي. غادي نخلي هادشي من بعد ونعاود نرجع معاكم. دابا غادي نحيد هادو. الصراحه جبت على راسي النحل، ولكن بغيت نصايبها، بغيت نتحدى راسي نصايب. عرفتي شنو الطورنافيس اللي كنت خدامه فيه هو هذا التحدي. ما بغيتش نعاود نشري واحده اخرى، غادي نشريها بواحد 120 درهم ولا 150 درهم ولا 170 درهم، كاع 170 غادي نتقدى بها هذا الشيء وغادي نصايب هذه، ما غاديش نضيعها. دابا هذه يلا كانت كدور، دابا ملي درت الفيديو ما بقاتش بغات الدور صافي خليها ماشي مشكل. نشوفوا هذه، شوفوا هذه واش غادي تحيد، حتى هي ما بغاتش تحيد. دابا حيت درت الفيديو ما بغاوش يتحيدوا، فهمتي؟ ما بغاوش يتحيدوا، درت الفيديو بغيت نشوف هاد الفيسوس. الفيسوس تا هو بدا شارجي واقيلا، الفيس تفارى واقيلا. ما بغاش تحيد، مشكل لا خصني نحيدو، قال الفيس تفارى. صافي نحيدو ونكمل معاك. دابا انا مشيت جبت داكشي اللي خاصني، ولكن باقا ما عرفتش هاد النتيجه كيفاش غتخرج. واخا ما لقيتش كلشي 100%، ولكن جبت الليد. دابا راه عندي هنا دايز الضو، غادي نصايبو، وهاد الشيء راه نصايبو بوحدي الله يخليكم. جبت السيليكون باش غادي نلصق، وجبت هاد الشوفيات، هاد اللعيبه باش نلصق هذيك اللعيبه اللي غتخرج ليا المرايه، وجبت هاد الخيط وجبت هاد الخيط باش غندوز الليد. هذا ديجا راه صايبوا ليا السيده تقديت ما عنده هادشي، قلت لي شنو بغيت ندير وصايبوا ليا، نقص عليا بعد الخدمه. ايوا صافي دابا غادي نشوف. دابا هادو غادي نبغي نلصقهم. صداع بلاتي حيدات الصداع ورجع. بارك الله ما شاء الله على الشكل، تصب الله يعطينا على قد النفع يا ربي. المهم انا شديت هذه غادي نلصقها في الحيط، وغادي نلصق فيها هادو، هي اللي غتشد ليا، هي اللي غادي تشد ليا المرايه. دابا انا غادا في الفكره ديالي وغنشوفها كيفاش غتخرج. المهم انا شديت العبار. دابا هذه غادي نلصقها هنا، غادي نلصقها هكا، وهذه غادي نلصقها هكا. دابا غادي نصيب الشينيول ونرجع معاك. غادي نخليكم تمشيو غادي تبقاو معايا باش تيقوني بانني انا اللي درت هادشي، ما عاوني حتى شي واحد. دابا نقلب على شي ميشه صغيره هنايا، ما عرفتش واش هادي غتكفاني. الا وديت هاد سميتو لا هادي كبيره، نقلب على شي وحده صغيره. غادي ناخذ هذه صغيره، اللهم تكون صغيره ولا تكون كبيره وما يجينيش فيها الفيس، ما نخسرش نبدا بالصغيره هي الاولى. غادي ناخذ الشينيول غندير فيه هذه. بلاتي راه كنعرف ماشي ما كنعرفش. غنحل هذه شويه، نخشي هاد الميشو وغادي نغير هاك صافي. دابا شنو غادي ندير؟ غادي غير هاد اللعيبات نلصقهم هما الاولين في هاد البلاصه، باش منين نلصقها في المرايه ماشي عاد نبدا نتقب عاوتاني تخاف تهرس ليا المرايه ولا تشقق ولا يطلع شي حاجه. المهم غادي نبرونشي الشينيول. شحال راسه ها نتوما صافي. وغادي نحطها في هاد البلاصه اللي
غادي نحطها في هاد البلاصه اللي عبرت، شديت عليها العبار سيبورت تمشي وتجي تصور غيمشي. المهم وغادي نثقب هاد 3 البلايص هاد هكا بحال هكا. عرفتوا واش كيبان لكم ولا كيبان؟ غادي غير نعلم، غادي ندير غير 2 فيسات، غادي غير نعلم ندير هذا وغادي ندير هذا. لا ما تعلماتش، ندير هذا صافي. ها ما علمتو. غادي ندوز الاخرى حتى هي غادي ندوز الاخرى حتى هي. نشوف العبار اللي حطيت فيه هو هذا هكا، وغادي ها ما علمتهم. دابا غادي نتقبهم باش نلصق هاد اللعيبات وعاد نرجع معكم باش ما يطولش الفيديو حيت غيجي طويل حتى من الصباح وانا دايره معكم في العبار اللي بغيت. قاديت هاد تقبت هاد اللعيبات، غادي ندير هاد اللعيبات وغادي ندير عليهم الفيسات ونرجع معكم باش ما يطولش الفيديو. قديتهم دابا. هادي شديت العبار حتى جا عندي هاد البلاصه هنايا فيها هاد اللعيبه، هادي غتحط هنايا. انا عاود نصايب لها واحده اخرى هنايا بحال هادي. غنشوف واش غادي نقدر نقاده بالهيلتي صافي. غنقاده وهاد البلاصه غيكون فيها السيليكون غتلصق فيها المرايه. هادشي اللي كان. وغادي نزيد ندير لها السيليكون باش تلصق، وهنا نقدر ندير واحد الطريف عاوتاني ديال العود باش تجي المرايه مبعده على الحيط. ايوا صافي. دابا شنو غادي نديرو؟ شنو غندير دابا غادي نحاول راسي هادي ونتقب ليها. ما عرفتش واش كاين شي ضو هنا ولا ما والله ما عرفت شنو كاين، ولكن غادي نحاول ندير. غادي نتقب هنايا. المهم زعزعني الضو الله يرحمني. غادي نحاول نطراسي لهاد البلاصه باش نصايب لها واحده اخرى هنايا، نصايب ليها بحال هادي هنايا باش تلصق مزيان. يلا خليكم معايا. دابا ها هي طراسيت لها هنايا، ما عرفتش واش كتبان لكم ولا لا. دابا تحمست وغديت لهيلتي وغادي نصيبها. المهم تعال نتقبل ونرجع معكم. تحمست صافي. غادي نشوف هادشي باش نيت المرايه تدرك لي هاد اللعيبات. حتى كانت عندي مرايه وبدلتها وعاود ثاني درت هاد المرايه. دابا بغيت ندير لها غير الليد. الحمد لله دازت. سلامات ما كاين لا ضوء ولا حتى شي حاجه. المهم غادي ندير لها هاد الميشه وغادي نخشيها هنايا. ما يمكنش نخشي انا راه خوالي ناري ثقبه صغيره. ندير هاد اللعيبه غنحاول نشوف الا بغات دار ليا بالمطرقه حيت ما قدرتش نعاود نغامر ونعاود ندير هذاك اللي هي تقيه صافي. ما عرفتش نطلق الفيديو صافي. دازت. سلامات نخشي في هاد اللعيبه واخا قاصحه، ولكن خاصكم تشوفوا الدوزين اللي محطوط حدايا. شتي انا لو كان عطاوني بني الدار نبدا عمال بغيت نزيرها وما لقيتش هذيك البينت ما عرفتش فين هي. خاصها تزيد دور لي صافي. المهم هاهي شفتوا صافي. هذا هو العبار. دابا غنشد هاد اللعيبه غادي نجيب المرايه باش نعاود نشوفها كيفاش غتجيني. صافي جربت المرايه اللي درتها غادي نبان. جربتها جاتني مزيانه وجاتني بعيده على الحيط. دابا غادي نهز هذه غادي ندير لها السيليكون في المرايه. غتمشيو معايا تكملوا معايا الفيديو. خايفه هاد المرايه تشخشخ ونضرب كلشي غزال. وغادي نصايب الليد. ها الخيوطه غنطيح المكانه غنلاقي شي كما قال لي الدروغري وغادي نشوفوا هاد الليد كيفاش غيخرج. دابا انا خديت العبار اللي غادي نلصق فيه هادي. واخا غتجي عوجه هاد البلاصه اكثر من هاد البلاصه، ولكن باش يدركوا لي الماكسيموم ديال دوك الشوفيات اللي انا دايره في الحيط باش ما يبقاش يبان لي العيب. دابا غادي ناخذ السيليكون. لا ما عرفتش كيفاش كيتخدم ولكن باين. غادي نحل هاد البلاصه. ما عرفتي واش هذا صافي. هاد البلاصه خصها ما عرفتش كيفاش غادي نحل هاد البلاصه. ما عرفتش واش بحال هكا. نمشي نشوف شي حاجه باش نحلها. ندير لها غير هذا. الورقه تحل شي شويه. بس ما عنديش هذيك اللعيبه ديالو. عرفت كيكون كتكون فيه واحد الكابوس ولكن انا ما عنديش الكابوس. دابا غندير ليه غير فحال هكا ما تحلش مزيان. نحل شحال واعر في الخدمه كيخاصو داك الفرد ديالو الا ما كانش كيعذب في الخدمه. دابا انا غنحاول نكثر شويه باش تلصق ليا مزيان. ما نغامرش بها شي نهار غتطيح ليا. واخا راني
غادي نلصق هادو في الحيط، خاف طاح المرايه وديك تبقى لاصقه في الحيط. خصنا نلصقها مزيان لان انا كنت باغا ناخذ واحد السيليكون اخر، ولكن هو قال لي هذاك الدروبلي قال لي هذا كافي. هاد السيليكون المهم اللي بغا يصايب شي حاجه قال لي هذا كافي راه يلصق لك المرايه. بغيتي تلصق المرايه قلت له قال لي هذا راه كافي. خانت شويه ولكن ما عندي ما ندير. دابا حاولت تقويت شويه، غادي نلصق بحال هكا. ما عرفتش واش خصني نزيد، نحاول ندير في كاع البلايص. كنت باغا نشري واحد قهوه هو اللي كيفيكسي. ديجا كنت شفتهم فيكساو ليا بيه واحد المرايه، شفت خويا فيكسا ليا بيه واحد المرايه وما تزعزعاش، وهذاك هو اللي كنت باغا ناخذ، ولكن حيت واقع ما عندوش صدرني بهذا. ولكن ماشي مشكل نشوفوا هذا. المهم انا هاد المرايه غامرت بها. ويلي نقولك هاد المرايه غامرت بها، غير غادي تلصق كما بغيت، غير غادي شي نهار غادي نلقاها دارت تشخ. المهم صافي غادي نلصقها على العبار اللي عبرت باش يدرجوا ليا هادوك الميشات اللي عندي في الحيط. صافي غادي ندير لها بحال هكا، وكنحاول ما نغلطش، ما نديرهاش مقلوبه. ما عرفتش ها هو العبار اللي عبرت غادي ندير لها بحال هكا وغادي نخليها تكرم مزيان. ديجا راه غادي نجيب واحد اللعيبه اخرى واخا ما تتشبهش لهادي، غنجيبها غنحطها هنايا لتحت باش ماشي هنايا تجي بعيده ليا على الحيط وهنايا تجي تلصق ليا من التحت على الحيط. فهمتوا؟ غادي ندير واحد اللعيبه اخرى واخا ما تتشبهش لها، يعني قاضيه الغرض. غادي ندير هادي غنديرها هنايا اصلا هادشي ما غاديش يبان. واخا مره نفس العبار عليكم ديروا وحده اكبر من وحده باش تجيكم من جهه طالعه ومن جهه هابطه. المهم انا غادي درتهم نفس العبار الاخرى هي، لانني ما لقيتش وحده بحال هذه. وهذه عندي ولكن عندي بحال هذه ولكن ما بغيتش نديرها معلق بها، بغيت ندير هذيك جاتني مزيانه تمني بغيت نعبر بغيت نلصق. غادي جاتني مشنتفه وداكشي علاش ما ايوا صافي غادي نلصق هذه حتى هي ورجع معاها. صافي هي جايه عمرتها بالسيليكون وغادي نديرها هنايا. وغادي نقدر نزيد واحد الوحيده اخرى. عرفتوا علاش؟ لان الا جاتني داخله في المرايه اللي غنديرها هنا غنزيد وحده هنايا باش نعاود نزيد فيها وحده بحال هذه باش تشد ليا من هاد البلاصه، لانني عندي واحد الشوبيه اخرى خاصني انا نشد لها العبار عندي محطوطه، ولكن خاصني وحده بحال هذه. جبت غير وحده، ما جبتش ثلاثه. دابا هذه غنخليها تكرم. وفين غنمشيو دابا نصايبوا الليد، نمشيو نطيحوا المكانه ونصايبوا الليد. بالسلامه من الضو. صافي واخا كنخاف منه ولكن راه طيحت المكانه. والدري اللي في الدروكري عطاني واحد الشامه ما عرفتش فين طيحت الورقه. دابا هادي وانقاصه وهذا الليد. قال لي ديري خيط بحال هكا، خيط ديال لانكاصه وخيط ديال الليد، شاركيهم ودوري. غير خصنا نلصق باللصقه. وهاد الجوج اللي بقاو واحد غنديرو مع هذا وواحد غنديرو مع هذا. فهمتوا؟ دابا هادشي اللي كاين حاليا. انا هادشي اللي عقلت عليه قال لي. دابا هذا غادي نحاول كل حاجه درتها ندير لها اللصقه باش ما نديرش شي مغامره خطر. هادو دابا راني لصقتهم، غادي ندير لهم اللصقه عاد باش نبدا نلصق في داكشي. واخا راني مطيحه المكان كندور كاع ما ندير في الكاميرا. المهم هادو راه ما دورت ما ندير لهم اللصقه. المهم هذا راه حيدت لهم هاد اللعيبه الكحله والبيضه، وهادو جوج راني لاقيتهم. دابا هذا غنلاقي مع هذا وهذا غنلاقي مع هذا ويكون خير ان شاء الله. دعواتكم. لصقت هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا. الله يدير شي تاوي ديال الخير وصح. مشكله باقا ما شقيتش ما درت حتى حاجه. قابلت هاد المرايه. دابا غادي نطلع المكانه وغادي نهرب. كنحاول نغطي باللصقه باش الا كانت شي حاجه عريانه ما تلاقاش مع الاخرى. المهم ها الليد ها لانكاستو. انا غادي نمشي نطلع المكانه ونرجع معاكم. واو والله تصدق. ويلي الحمد لله ما وقع والو. ها ولا تخدم والله تخدم. ها دابا ها دابا صافي هذوك لصقتهم غنخليهم بحال هكاك. المرايه درت شي انجاز. دابا لصقت هادشي وباقا ما لصقتهاش في سميتو في المرايه. غير خصني نلصقها. مشكلات ديما ماما هي جات زوينه. نكمل وغنوريكم المرايه. صورت عليكم قبل نصور عليكم عاوتاني. باقا ما كرمتش لها السيليكون. ودابا انا هادي الا شديت المرايه باش كنلصق في الليد هنايا ما غاديش ناخذ راحتي. دابا هذاك الولد هادي غير لا صايبها لي ما عرفتش واش غادي نعرف نحلها ونعاود نردها ولا لا. هايش دير لها غير بحال هكا. دير لها غير بحال هكا ما عرفتش. المهم دابا هي تجبدات غادي ندور الليد على المرايه على خاطري حتى لا جيت نهز بحال انا غير بوحدي ما غاديش نعرف وما غاديش تصايب لي مزيان. دابا هاد الليد غندي ندور على المرايه وعاد نرجع غادي نصايب. يكون خايب ما لصقش ليا مزيان باقا كتزعزع ما عرفتش معاود ثاني نخليها تكرم غادي تلصق مزيان ولا لا. الليد درت ليه السيليكون باش يلصق ما لصقش غير ما حني وروني. درت ليه غير كولا سبيسيال هي اللي لصقاتو شويه كنحطها وكنبقى مرك عليها بعد لصق شويه. دابا هادشي كلشي غادي يتدرج
خصني نشري واحد السينتا دوغي نقلب عليها، مازال غادي نمشي للقريعه ولا شي بلاصه نقلب عليها وناخذها. دابا بقات لي في هذه باغا كتمشي وتجي، ما يمكنش. دابا هاد السيليكون قال لي غادي يلصق لك وما لصقش ليا. دابا نخليها مازال تسكرم شويه وعاد باش غادي نجرب، حيت دابا كندفعها بصافي بحال هكا تيطلع. شوف ما يمكنش ما كرمش ليا هاد السيليكون، ما عرفتش علاش. واش خاصني نخليه مازال الوقت باش يكرم؟ المهم دابا غنخليه حتى يكرم على خاطر باش نجي الخيط مزيان. المهم هذه راه رسقات كرمات، كان خاصها الوقت مزيان باش تكرم، وهذه حتى راه كرمات. دابا غادي نمشيو نلصقوها، واخا دات ليا شي 3 سوايع على 4 ونشوفوا هاد الليد ملي غادي نشعلو. قلت لك غادي نصايب المرايه غندير فيها في الليد، ايوا ها هي صايبتها شتي ها هي. المهم هادي لانكاسه ديالتها كتطفى وكتشعل. هذه راه غنخشيها برا المرايه اللور، واخا تقشرات لي واحد شويه من هنا حدا راه المرايه راه كانت عند مشي عاد شريتها. غناخذ لها واحد السينته صفراء وغادي نديرها ليها. دابا مبغيتش ناخذ ليها الضوب الصفر، خديت لها الضوب ابيض جا زوين. ايوا ها هي عطات منظر زوين. اختي ما تنسايش الى عجبك الفيديو تابوناي في لاشين الا ما كنتيش مشتركه، وديري جيم وديري واحد الكومونتير زوين. السلام عليكم.